Vous برونونسي لو مو لا سانكيام كولون اكزيست. الطابور الخامس موجود، والادله راهم شافوها المواطنين بعينيهم، خبرجيه وخبرجيات وما نعرف واش، ولائهم لبعض السفارات اكثر من ولائهم للشهداء ولا للوطن هذا. ورانا وراهم، انا وراهم، لان الجزائر مستهدفه من كل الجوانب، لأن دولة ما تحبش الانبطاح، والمواطن الجزائري ما يحبش الانبطاح، والمواطن الجزائري يفتخر بدولته لما تمشي رأسها مرفوع ما بين الأمم. هذا الشيء ما يساعدهمش. اليوم اللي ما قدرش يواجهك مباشرة يخلق لك ONG، بوكو ONG، كثير من المنظمات غير الحكومية تابعة مخابرات، والإنسان الذكي والعاقل يشوف التدخلات نتاعها. أنا تدخل لي على فلان وفلان خبرجي، راه في فلسطين 10 موتى 15 موتى في النهار يوميا، وراك تشوف لما يرمي عليه النار يضربوا في الراس 90% une balle dans la tête، c'est-à-dire il tire pour tuer، ما تهدرش. جايني انا كاع الناس اللي قالها كاع الناس تغلبني، انا غلبت طاط اختك روح شوف فيها بلاصه اخرى ماشي هنا. جو سوميتري با سي شوز لا. الجزائر تعطي المثال انها دولة مؤسساتها انتقدوها، كانت فيه محاولات تقريبا في كل 5 سنين 10 سنين فيه محاولات تاع زعزعة الاستقرار. والجزائر مؤسساتها بالنضج السياسي نتاع المواطنين ما يمشوش في السما، راهم شايفين. كانوا مرجينا. انتم تتذكروا رئيس تاع دولة أوروبية قال نكملوا مع سوريا ونتكلفوا بالجزائر، قالها صراحة. أنا نهار الانتخابات اللي كانت تشفى وفيها وزير خارجية تاع دولة أوروبية قال لا، الجزائر محتاجة فترة انتقالية وموجد لها الطابور الخامس باش هو يصير له المرحلة الانتقالية. وما زلنا مستهدفين. الأمور مع الشعب وعى يساند في الدولة نتاعو. فيه ناس اخرين اللي انتمائهم ماهوش جزائري. انا الشيء اللي نقولوا متيقن منه، ماهيش ديماغوجيه ولا ماهيش منه. كيفاه اليوم انا نمشي نبيع البلاد يا سيدي، كاع راه فيها الظلم وراها ناقصه الامور، ولكن بلادي تنسى انت باللي 1.5 مليون الدم تاعهم سال باش يحموك، باش يعطوك الحريه تاعك. إما لا ماتوا باطل ولا كيف؟ وحل ودنك اللي يبغي يشوه لك التاريخ تاعك، واللي يبغي يشوه لك كذا، والجزائر ما كانتش دولة وحنا اللي خلقناها دولة، والجزائر هذه شوية وعي. مانيش نقول لك صفق للرئيس ولا صفق للوالي ولا دافع على بلادك. عمر سفارة من السفارات ما تعطيك الوسائل باش تدافع على بلادك، لأن هما امتداد سياسة ما وجيوسياسية وأمور جيوسياسية وغيرها. شيء طبيعي يعني، احنا ما هادشي ما يفاجئناش. من تكون قوي باش الأمور هذه ما تمسكش.